تدري وش أكبر ذنب في الشرع والدين؟ إنك تسب اللي خلقك وتذمه. وتدري وش أكبر عيب عند الميامين؟ إنك تخاوي لك من الناس رمه. تدري وش أكبر ذنب في الشرع والدين؟ إنك تسب اللي خلقك وتذمه. وتدري وش أكبر عيب عند الميامين؟ إنك تخاوي لك من الناس رمه. وتدري وش اخطار التجاوز من يمين؟ إنه يكون اللي على الباب عمه، والمشكلة لا سلهمت فيك بالعين، والريح تنذر في شعرها وتلمه، يضيع فكرك بين حد الحجاجين ويمكن تجيب الكارثة والمطمة. وتدري وش اللي يدبل السبت ويشين؟ بعض القصيدة اللي على غير يمه، يا بندر ابن سرور وين انت هالحين؟ وين انت؟ تدري وش اللي يدبل السبت ويشين؟ بعض القصيدة اللي على غير يمه، يا بندر ابن سرور وين انت هالحين؟ وين انت يا زبن الامور المهمة؟ وين القصيدة اللي يدك الميادين ويهز شيخ من فوق راسه معمه؟ وين الفكر؟ وين الوعي والمضامين؟ وين القصيدة اللي يصحي لهم هالشعر والشعار؟ صاروا عناوين ومهبل تشري قصيد وتصمه، صارت على ما قال لعبة ورعين وكل تربى على راس قمه. الشعر والشعار صاروا عناوين ومهبل تشري قصيد وتصمه، صارت على ما قال لعبة ورعين وكل تربى على راس قمه. يقول انا الشاعر وغيري مجانين ودك على مجمع حنوكه تخمه، الناس تذبح في العراق وفلسطين. يقول انا الشاعر وغيري مجانين ودك على مجمع حنوكه تخمه، الناس تذبح في العراق وفلسطين، وقصايده حلو عينه وفمه، عساه يوخذ الضحك قولوا امين. اللي بنات الناس شغله وهمه، احد يحاول ستر عذر البعيدين واحد يحاول بالردى بنت عمه. قد قالها بندر قبل عدة سنين يثور معها الحر ويثور دمه، ولا الردي لو مرته بين قوسين تزول عن عينه مزول المغمه. يا بنت شومي عنها للضعف تكفين، مالت ومال اللي قريب مجمه، ويا الشاعر اللي من رجال مسمين عليك فرض لازم انك تتمه. الدار والعادات والسلم والدين ثم عقبها وجه عليات يمه. سلام.